ازيكم عاملين ايه؟ بصوا بقى، احنا بعد الفطار، وبعد الفطار بحب اشرب قهوه قوي. فهعمل معاكم ايه؟ فنجان قهوه كده حلو. الواحد دماغه مش قادر، مش عارفه اعمل اي حاجه، ولا اغسل مواعين، ولا عارفه اعمل اي حاجه خالص. فهحط بقى ايه، حبه قهوه كده اهو على السبرتايه. انا بحبها فرنساوي. شيل دول كده على جنب بس نحط بقى شويه اللبن. كنت عامله النهارده محشي كروم، فراخ بقى وملوخيه وشوربه. خلاص قايمين مش قادرين. الحمد لله على النعمه، بس الواحد مش قادر، عايز بقى يعمل شويه قهوه بقى كده يظبطوا الدماغ. بس كده ادي فنجان اهو. نستنى القهوه بقى تخلص، بعد كده بقى نشرب فنجان قهوه كده يكون حلو. مين ضغطه بيوطى كده زي بقى اللي بيشرب قهوه؟ الصراحه القهوه جميله، بتظبط الدماغ بعد الفطور. بظبط لها البتاع كده. بص القهوه خلاص هي قربت. انا قلت اوقف الفيديو شويه عشان ما تقعدوش تنتظروا معايا، بس خلاص بحب اقلبها كل شويه عشان الوش كده يبقى كتير. السبرتايه بقى دي حكايه، بتعمل شويه قهوه جامدين. اشربوا شويه قهوه حلوين قوي، بس انا خايفه تفور فجاه. انا معلياها، رفعت الفتله بتاعتها دلوقتي. ما شاء الله عليت، كانت واطيه خالص النار. هتخلصها لي على طول ان شاء الله. تطلع اهي، شايفين الدخان؟ دخان بس. صدر بتقولي انت حاطه في الاكل ايه؟ تقولي احنا كلنا كتير، بطني وجعتني. كلوا النهارده محشي. طباخه الصراحه، طباخه. بتقولي انت جيده، جيد جدا، تاخدي درجه جيد جدا. هشرب بقى عشان عايز اصلي كمان العشاء والتراويح. انا بصلي في البيت، فايه فنجان القهوه ده بيظبط الدنيا بقى، مواعيني بقى وصلاتي وكله. بس القهوه يفرط. بسم الله الرحمن الرحيم. انا بنفخ في دي بتنتهي على طول. يبقى بقى بس كده على جنب. بص بقى، احلى فنجان قهوه. تعالوا اشربوا معايا، يلا.